السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله بلا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون دو. في لا فيديو اللي فات شفت معكم من هنا من لا سيزيام بارتي. دابا انا راه باقي في لا سيزيام بارتي، غير دزت لابليكاسيون دو. دونك في لا فيديو اللي فات بديت معكم لا سيزيام بارتي اللي هي لا فورم تريغونومتريك دا نومبر كومبلكس. درنا هادشي اللي غيبان لكم دابا. اخر فيديو درت معكم هاد لابليكاسيون 1 ودابا غنحاول ندير معكم لابليكاسيون 2 وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول ندير معكم هاد ليكزارسيس هذا. نرجع دابا لابليكاسيون 2. دونك في لابليكاسيون 2 شنو قالوا لنا؟ فيها جوج تاع لي كيسيون وكلهم فيهم غير لا فورم تريغونومتريك. دونك في لا بروميير كيسيون قالوا لنا دوني اون فورم تريغونومتريك دو شاك دي نومبر كومبلكس سويفون. نبداو بتيتا. دونك لا كيسيون الاولانيه مزيان بتيتا. دونك اون بتيتا شنو كتساوي؟ اون بتيتا ايكال شنو؟ ايكال موان 3 كوس بي سور 4 بلس اي سينوس بي سور 4. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون دوني اون فورم تريغونومتريك. مزيان. دونك اول حاجه غنمشي نشوف شنو هو لو موديل دو ا. الوغ لو موديل دو ا عندي هنا البرودوي ياك. دونك هو لو موديل تاع موان 3 فوا لو موديل تاع كوس بي سور 4 بلس اي سينوس بي سور 4. لو موديل تاع موان 3 هي لا فالور تاع موان 3 اللي هي 3 فوا هاد لو موديل هادي غتعطينا كوس الراسين كاري جاد المربع تاع كوس او كاري بلس سينوس او كاري تاع بي سور 4 اللي هي 1. من اخر تعطينا الراسين دو 1 اللي هي 3 فوا 1 اللي هي 3. دونك ا ايكال. دونك هنايا خص يكون لو موديل. هنا ما عنديش انا لو موديل، هنايا عندي موان 3 خص غير تكون غير 3. دونك المو غندخلها لداخل. دونك غادي نحتفظ هنا بلو موديل اللي هو 3 وهذيك المو غندخلها لداخل. هنا الموا مع البلوس عطاتني الموا والموا مع البلوس عطاتني عاوتاني موا اي سينوس بي سور 4. مزيان. دابا خصني شي اونغل اللي الكوس تاعها يكون كيساوي موان كوس بي سور 4 والسينوس تاعها حتى هو يكون كيساوي موان سينوس بي 4. خصني نطير دوك لي موان. الا عقلتو معايا في لا فيديو اللي فات. اذا فين هي لونغل في هادو؟ دابا عندي الفا في هاد الحاله هي بي سور 4. مزيان. فين هي لونغل في هاد الثلاثه هادو اللي الكوس تاعها كيساوي موان كوس الفا؟ دونك فين هما اللي الكوس تاعهم كيساوي موان كوس الفا؟ كاينه هادي وكاينه هادي لا، هذا راه الكوس تاع مو الفا كيساوي كوس الفا. هنا الكوس تاع مو الفا ها هي مو الفا. الا بغيت الكوس غنلقى هو هذا لو نومبر هذا اللي هو كوس الفا. انا ما بغيتش تعطيني كوس الفا، بغيت تعطيني موان كوس الفا. دونك كاينه هادي وكاينه هادي. دابا شكون اللي غيعطيني فين اللي غنستعمل؟ غنمشي نشوف السينوس فيه الموا. دونك فين هي الكوس تاعها كيساوي موان كوس الفا؟ كاينين هاد الجهات، ولكن فين هي في هاد الجهات اللي السينوس تاعها كيساوي موان سينوس الفا؟ هادي السينوس تاعها شوف راه هو سينوس الفا. دونك ماشي هادي اللي غنستعمل هادي. وهنايا كاين اللي غيستعمل بي بلس الفا وكاين اللي غيستعمل الفا موان بي. غنمشي نستعمل انا الفا بلس بي بلس الفا. دوك عطينا 3 كوس بي بلس الفا. شنو هي الفا عندي؟ هي بي سور 4 بلس اي سينوس بي بلس بي سور 4. مزيان. اش نبقى لنا غير نكالكولي واش. دونك غنوحد هنا المقام نرجع لو دينوميناتور كوما تعطينا 4 بي على 4 بي بلس بي هي 5 بي.
دونك هذه هي يونيفورم بارمي لي فورم تريغونوميتريك اللي كاينين. نقدروا نكتبوا هادشي بديك لا فورم سامبليفي ولا لا نوتاسيون سامبليفي. لو موديل هو 3 و لو موديل و لارغيمون هو 5 بي سور 4. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم لبي. قلنا بي ايكال شنو؟ موان 2 كوس بي سور 3 موان اي سينوس بي سور 3. بنفس الطريقه غنلقاو بان لو موديل تاع بي بنفس الطريقه. هادشي اللي عاودتنا عطاتينا هي لا فالور غاتولي تاع موان 2 فوا لو موديل تاع هادشي. لو موديل تاع هادشي غتعطينا 1 وهنا شنو هي لا فالور ابسولي تاع ولا لو موديل تاع موان 2 غتعطينا هو 2. دوك خصني نخلي غير 2 غندخل ديك الموان لداخل. دوك غتعطينا موان كوس بي سور 3 وهنا الموان مع الموان تعطينا بلوس اي سينوس بي سور 3. مزيان. يلا دابا شنو خصني هنايا؟ عندي دابا الفا هي بي سور 3. الفا هي بي سور 3. خصني دابا وحده في هادو نمشي نقلب فينا هي اللي الكوس تاعها فينا هما في هادو في هاد الثلاثه هادو اللي الكوس تاعها كيساوي موان كوس الفا والسينوس تاعها كيبقى هو النيت. دونك فينا هي هاد. انا شوفوا معايا هادي فينا هو السينوس تاعها. السينوس راه هو السينوس الفا. شوف انا السينوس تاع هاد لونكل راه هو السينوس الفا النيت. هو السينوس الفا. حنا راه بغينا السينوس الفا ما بغيناش بغينا بليس سينوس الفا بغينا ما يتغيرش. ولكن شوفوا الكوس بغينا تكون فيه الموا. شوفوا معايا الكوس تاع هاد لونغل هادي راه هو هاد العدد هذا ولكن هاد العدد هذا راه بوزيتيف وهذا راه نيجاتيف. داكشي اللي خصنا نديرو الموا. دونك فينا هي لونغل هي بي موا الفا. دوك عطينا كوس بي موا الفا. هذا باش ني الفا عندي هي بي سور 3. غنوحدو المقام عطيني 3 بي على 3 بي ناقص بي هي 2 بي سور 3. لا نوتاسيون سامبليفي ملي يقول لك عطيني لا فورم من الاحسن تحبس هنا. هذا غير كنزيد انا المهم باش تولفوها ولا المهم باش ماشي تشوفوهاش في لاصا وتجيكم عجب. دونك بي ايكال نكتبت هنا دونك بي ايكال. دونك هذه هي لا فورم تريغونوميتريك. نمشي معكم للسي. قلنا السي ايكال شنو هي السي؟ هي الراسين دو 5 كوس تاع 2 بي سور 11 موا اي سينوس 2 بي سور 11. مزيان. هنا ملي غتمشي تحسب لو موديل غادي تلقى لو موديل راه هو الراسين دو 5. مزيان. يلا تبعوا معايا. دابا عندي الفا هي 2 بي سور 11. خصني شي اونغل في هادو وحده في هاد الثلاثه هادو وحده في هاد الثلاثه اللي الكوس تاعها كيبقى هو النيت ولكن السينوس كيرجع لموا هي موا الفا. دونك غنمشي لونغل باش نخدم دابا هي موا 2 بي سور 11. دابا عطينا هنا كوس موان 2 بي سور 11 بلس اي سينوس موان 2 بي سور 11. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. انا دابا عندي الفا هي 2 بي على 11. مزيان. دونك غتستعمل وحده في الثلاثه هادو. فينا هي اللي الكوس تاعها خصني دابا شنو خصني شي اونغل اللي الكوس تاعها كيساوي هو الكوس تاعها. خصني شي اونغل اللي الكوس تاعها يكون كيساوي كوس الفا والسينوس تاعها يكون كيساوي موان سينوس الفا. فينا هي راه هي لونغل هي موان الفا. داكشي علاش درت هنا موان درت هنا موان.
دونك سي ايكال. دونك هذه هي لا فورم تريغونومتريك تاع السي. هذا هو لو موديل، هو راسين دو 5 والارغيمون هو موان دو بي سور 11 موديلو دو بي. مزيان نمشي معاكم للدي. هنا مشكل اخر، هنا ما بقاش المشكل غير في لي موان. شوفوا معايا انا في لابارتي، واخا اول حاجه بعدا شنو غندير؟ غنمشي نشوف لو موديل. لو موديل تاع دا شنو هو؟ لو موديل تاع هذا غيعطينا هو واحد، ولكن لو موديل تاع 1 سور 4 غتعطينا هي لا فالور ابسولو تاع 1 سور 4 اللي هي 1 سور 4. دونك خص هنا يكون لو موديل. هنا دابا اصلا كاين لو موديل، دونك دي ايكال. يلا تبعوا معايا فيكم دابا هاد لي زونغل بثلاثه اش كيديروا ليا؟ كيخليو الكوس هو الكوس نيتو، السينوس هو السينوس، كيبقاو يلعبوا غير بلي موا. دابا اش غندير؟ غادي نمشي معكم لهنا. دوك هنا ها هي الفا، هادوك لي زونغل اللي كيحولوا ليا الكوس للسينوس والسينوس للكوس هما هادو. كاينه هنا بي سور 2، غنمشي من هنا بي سور 2 موا الفا هي هادي. هنا هادي هي بي سور 2 وغنزيد عليها الفا هي هادي. هادي هي موان بي سور 2، ها هي موان بي سور 2 وغنزيد الفا. وهادي هي غنمشي من هنا، ديما كنبدا هذا هو الزيرو، ديما كنبدا من هذا هو الزيرو، هو هاد البوين هادي. هادي هي موان بي سور 2 موا الفا، غنزيد نقص الفا. مزيان. اول حاجه نشرح لكم بعدا شنو واقع هنا. نمشي في المثال هادي، هاد لونغل هادي فين هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هاد العدد هذا، هو من هنا حتى لهنا. هاد العدد فين كيبان لكم؟ راه هو هذا. اذا الكوس تاع هاد لونغل هادي راه هو السينوس الفا. الكوس تاع هاد لونغل هو السينوس الفا، حيت هو هاد العدد وبجوجهم بوزيتيف. داكشي علاش ما درتش الموا، بجوجهم بوزيتيف. نمشي دابا للسينوس، السينوس تاع هاد لونغل هادي. السينوس تاع هاد لونغل هو هاد العدد من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. هاد العدد فين كيبان لكم؟ راه هو الكوس وبجوجهم بوزيتيف. دونك السينوس تاع هاد لونغل راه هي كوس الفا. نمشي معكم لهادي. هادي الكوس تاعها هو هاد العدد من هنا حتى لهنا. هاد العدد فين كيبان لكم؟ هاد لا ديستونس فين كتبان لكم؟ راه هي هادي، غير هادي نيجاتيف وهادي بوزيتيف. دونك الكوس تاع بي سور 2 بلس الفا شحال كيساوي؟ هو موان سينوس الفا. دابا غنمشي لهادي وغنشوف السينوس تاعها. السينوس هو هاد العدد هذا من هنا حتى لهنا. فين كيبان لكم هاد العدد هذا؟ راه هو كوس الفا. دونك السينوس تاع هاد لونغل، السينوس تاع هاد لونغل راه هي كوس الفا. علاش ما قلتش الموا؟ لان بجوجهم بوزيتيف. نمشي لهادي. هادي اشنو هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هاد العدد من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا. هاد العدد فين كيبان لكم؟ راه هو السينوس الفا. دونك كوس موان بي سور 2 بلس الفا راه هو السينوس الفا. دابا غنمشي للسينوس. السينوس تاع هاد لونغل هو هاد العدد من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، حد هنا، ماشي هنا، لا غير حد هنا. دونك السينوس تاع هاد لونغل هو هاد العدد من هنا حتى لهنا. فين كيبان لكم هاد العدد؟ هاد لا ديستونس فين كتبان لكم؟ راه هي هادي، غير هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف. دونك السينوس تاع موان بي سور 2 بلس الفا راه هي موان كوس الفا. غنمشي لهاد لونغل هادي. هاد لونغل هادي فين هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هاد العدد هذا من هنا حتى لهنا. هاد لا ديستونس فين كتبان لكم؟ راه هي السينوس الفا، غير هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. دونك كوس تاع هاد لونغل هي موان سينوس الفا. نمشي مع دابا لهاد لونغل هادي ونشوف ليها السينوس. السينوس هو هاد العدد من هنا حتى لهنا. هاد لا ديستونس فين كتبان لكم؟ هاد لا ديستونس راه هي هادي، غير هنا هذا عدد بوزيتيف وهذا نيجاتيف. دونك السينوس تاع موان بي سور 2 موان الفا هو موان كوس الفا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك فين هي لونغل؟ ها هي الفا. هنا دابا عندي 4. فين هي لونغل في هاد الربعه؟ في هاد الربعه هادو اللي هي شنو؟ دابا شوف معايا شنو غندير كوس بلس اي سينوس. دابا شنو هي لونغل؟ دابا غناخد بي سور 9 هي الفا، هي الفا. فين هي لونغل في هاد الربعه؟
اللي الكوس تاعها كيساوي السينوس والسينوس تاعها كيساوي الكوس. فين هي لونغل اللي الكوس تاعها كيساوي السينوس والسينوس تاعها كيساوي الكوس؟ هي هادي. ردوا البال هنا راه عندي لي بلس. فين هي هادي؟ شوفوا معايا هاد لونغل هادي فين هو الكوس تاعها؟ هو هاد العدد ده. هاد العدد راه هو السينوس الفا. دونك الكوس تاع شوف اش غادير هي بي سور 2 موا الفا. شنو هي الفا؟ راه هي بي سور 9. عاوتاني ندير بي سور 2 موا الفا اللي هي عندي في هاد الحاله بي سور 9. شوفوا معايا الكوس تاع هاد لونغل هادي استعملت هادي. اللونغل تاعها شحال؟ الكوس تاعها شحال؟ هو هاد العدد هذا. هاد العدد راه هو السينوس الفا. دونك الكوس تاع هاد لونغل راه هو السينوس الفا. وبالنسبه للسينوس تاعها السينوس هو هاد العدد من هنا حتى لهنا. السينوس تاعها راه هو كوس الفا. نتمنى شي يكون مفهوم واضح. بقالنا غير نحسبو وصافي. دوكا تعطينا 9 بي ناقص 2 بي هي 7 بي على 18 زائد اي سينوس بنفس الطريقة 7 بي على. دونك هذه هي لا فورم تريغونومتريك يونيفورم، ماشي لا فورم يونيفورم حيت كاينين بزاف لي فورم. هذه وحده منهم تاع لو نومبر كومبلكس. دابا غنمشي معكم لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون عطاونا نيت سماوها الفا نيت تمايا. دونك بقالنا غير نشوفوا واش نحيدو لي موا ولا نقلبو السينوس مع الكوس. دونك سوا الفا بارتينا ار دوني يونيفورم تريغونومتريك دو شاك دي نومبر كومبلكس يو. نبداو ب ا. دونك لا كيستيون 2 on a a égal عطاونا ا هي كوس الفا موان اي سينوس الفا. بحال غنعاود. دونك هنا راه بالنسبه لهاد لا كيسيون فيه كاع الحالات الممكنه، كاع الحالات اللي ممكن نطلقها. غير هنا اول حاجه خصك دير خصك بعدا تفاكتوريزي بلو موديل. هنايا لو موديل تاع ا هو واحد. علاش؟ انا عطينا كوس او كاري بلس سينوس او كاري هي واحد، وملي غدير راسين دو ا غتلقى هي الور. دونك ا نورمالمون خصني نفاكتوريزي بواحد ياك، ولكن من بعد غنحيد هاد الواحد. حيد واحد في شي حاجه هي ديك الحاجه. مزيان نعاود نكتب هادشي. دونك صافي الواحد غنحيدها. مزيان يلا دابا الا رديتو في لابارتي ايماجينير كاينه سينوس وفي لابارتي ريال كاين لا كوس. دونك ما غاديش نستعمل هادو. اش غنستعمل الاخرين. غنستعمل هادو حيت بقى لي المشكل غير في الموا. يلا بغيت شي اونغل من غير الفا اللي السينوس تاع اللي الكوس تاعها كيساوي كوس الفا، ولكن السينوس غتخرج فيه الموا هي موا الفا. شوفوا معايا هاد موا الفا الكوس تاعها راه هو كوس الفا، ولكن السينوس تاعها هو هاد العدد وهذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. دونك السينوس تاع موا الفا راه هي موا سينوس الفا. دونك لونغل علاش كنقلبو هي موا الفا. دونك غندير لنا كوس موا الفا بلس اي سينوس موا الفا. دونك غنكتب هنا كوس موا الفا بلس اي. ما درت والو هنا غير حيت دوك المعقوب هادو صافي. دونك هذه هي بارمي لي فورم تريغونومتريك تاع لو نومبر كومبلكس. الا بغيتي بدا تحفظ وما ننصحكش، الا كانت عندك البلس والموا بغيتي تحيدها كتدخل الموا لداخل. الا بغيتي تحيد هاد الموا هادي كدير هنا موا الفا وهنا موا الفا، ولكن من الاحسن تكون فاهم حيت الا حفظتي غادي يتلف لك داكشي. on a b égale moins cos alpha plus i sinus alpha. دونك لو موديل هو واحد. دونك ما كاينلاش كاع ندير هادشي. دونك اشنو خصني شي اونغل اللي الكوس تاعها يكون كيساوي موا كوس الفا والسينوس تاعها يكون كيساوي هو السينوس الفا. دونك فين هي بي موا الفا. هي بي موا الفا بلس اي سينوس بي موا الفا. دونك هادي هي يونيفورم
ولا بارمي لي فورم تريغونوميتريك دو نومبر ولا دو نومبر بي. مزيان نمشي معاكم للسي. قلنا سي قال شنو؟ موان كوس الفا موان اي سينوس. لو موديل هو واحد، داكشي علاش بلا ما تفاكتوريزي بواحد. دونك خصني شي اونغل هنايا وحده فيها ثلاثه. ردوا معايا البال في لابارتي ايماجينير كاين السينوس، وفي لابارتي دونك غنستعمل هادو ماشي دوك الاخرين، ماشي هادو فوقاش كنستعملوهم ملي كيكون الكوس في لابارتي ايماجينير وكيكون السينوس في البارتي ريال. حيت خصني نقلب السينوس مع الكوس والكوس مع السينوس. هنا لا بقى لك المشكله في لي مو. فين هي لونغل هنايا اللي الكوس تاعها كيساوي موان كوس الفا والسينوس تاعها كيساوي موان سينوس الفا. هي هادي ولا هادي؟ استعمل اللي عجبك. غنمشي هاد المره هادي نمشي نستعمل هادي، واخا استعمل وحده في هادو كل بجوجهم صحاح. هي شنو؟ هي بي بلس الفا. لونغل هي بي بلس الفا ولا بلس اي سينوس بي بلس الفا، ولا راه تقدر تقول كتساوي كوس. نقدر نستعمل لونغل الثانيه هي الفا موان بي، الفا موان بي بلس اي سينوس الفا موان بي. عا اللي درتي دير هادي ولا هادي، راه بجوجهم بحال بحال. مزيان نمشي معكم دابا للدي. الا رديتو البال في الدي في لابارتي ريال كاينه السينوس وفي لابارتي ايماجينير كاينه الكوس. دونك ما غاديش نستعمل هادو، غادي نستعمل الاخرينات. on a d égale شنو؟ سينوس الفا بلس اي كوس. ولكن عافاك ما عمرك ما دير هادشي تفاكتوريزي بعدا بلو موديل. هنا راه ما كنفاكتوريزيش لان لو موديل هو 1 كاع في هاد الحالات اللي كاينين في لا دوزيام كيسيون لو موديل هو 1. يلا خصني دابا لونغل اللي ترجع ليا الكوس هو السينوس والسينوس هو الكوس. دابا هي الفا، بغيت لونغل اللي ترجع ليا الكوس هو السينوس وترجع ليا السينوس هو الكوس. فين هي بي مو الفا. شوفوا معايا بي مو الفا الكوس تاعها هو هذا العدد هذا. الكوس تاعها هو من هنا حتى لهنا. فين كيبان لكم هذا العدد؟ راه هو هذا وبجوجهم بوزيتيف. دونك الكوس تاع بي مو الفا هو السينوس الفا، والسينوس تاع هاد لونغل هو شحال؟ هو كوس الفا. دونك فين هي لونغل؟ هي بي سور 2 مو الفا. نمشي معكم الاو. قلنا او هي سينوس الفا موا اي كوس. دونك في لا يونغل في هاد الربعه هادو. شوفوا معايا دابا في لابارتي ريال كاينه السينوس وفي لابارتي ايماجينير كاينه كوس. دونك غنستعمل هاد الربعه هادو. بغيت لونغل وحده من هاد الربعه هادو اللي الكوس تاعها كيساوي السينوس الفا، ولكن السينوس تاعها يكون كيساوي موان كوس الفا. فين هي هادي. انا شوفوا معايا هي هادي. دابا هادي اشنو هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هذا العدد هو السينوس الفا. حنا راه بغينا بلس سينوس الفا. مزيان. وشنو هو السينوس تاع هاد لونغل؟ وهو هذا العدد هذا، غير هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. هاد لا ديستونس راه هي هادي، غير هنا بوزيتيف من اخر. السينوس تاع هاد لونغل هو هذا العدد. هذا العدد شحال كيساوي؟ هو موان كوس الفا. موان كوس الفا. دونك هي موان بي سور 2 بلس الفا. دونك عطينا كوس موان بي سور 2 بلس الفا بلس اي سينوس موان بي سور 2 بلس الفا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم وما فيه حتى شي مشكل. نمشي معكم لاف. بالنسبه لو نومبر كومبلكس اف فيه موان سينوس الفا
بلس اي كوس الفا. لو موديل هو 1 دونك بلا ما تفاكتوريزي بلا 1. بغيت هنايا واحد لونغل اللي الكوس تاعها يكون كيساوي موان سينوس الفا، والسينوس تاعها يكون كيساوي كوس الفا. شوفوا معايا هادي اشنو هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هاد العدد، هاد لا ديستونس فين كتبان لكم راه هي غير هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. دونك الكوس تاع هاد لونغل هو موان سينوس الفا، ها هي موان سينوس الفا. دابا غنمشي لهاد لونغل وغنشوف السينوس تاعها، واش غيعطيني بلس كوس الفا اللي هي كوس الفا. دابا هادي فين هو السينوس تاعها؟ هو هاد العدد هذا، فين كيبان لكم راه هو هذا بجوجهم بوزيتيف. دونك السينوس تاع هاد لونغل راه هي كوس الفا. دونك لونغل باش نخدمو هي هادي بي سور 2 بلس الفا. دونك عطينا لنا كوس بي سور 2 بلس الفا بلس اي سينوس بي سور 2 بلس الفا. نمشي معكم للجي. on a G égale à شنو؟ moins sinus alpha moins I cos alpha. خصني شي اونغل اللي الكوس تاعها يكون كيساوي موان سينوس الفا والسينوس تاعها يكون تا هو كيساوي موان كوس الفا. فين هي لونغل؟ هي هاد. شوفوا معايا هاد لونغل هاد فين هو الكوس تاعها؟ الكوس تاعها هو هاد العدد هذا. شحال كيساوي هاد العدد؟ راه هو موان سينوس الفا. علاش؟ لان هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. دونك الكوس تاع هاد لونغل وهو هاد العدد، ولكن هاد العدد راه كيساوي ناقص هذا من اخر. الكوس تاع هاد لونغل كيساوي موان سينوس الفا، موان سينوس الفا. وشنو هو السينوس تاعها؟ السينوس تاعها هو هاد العدد هذا، العدد من هنا حتى لهنا. هاد العدد فين كيبان لكم؟ هو هذا، هو هاد لا ديستونس هي هادي، غير هنا عدد بوزيتيف وهنا نيجاتيف. دونك السينوس تاع هاد لونغل هي شنو؟ هي موان كوس الفا. دونك فين هي لونغل؟ هي موان بي سور 2 موان الفا. دونك عطينا كوس موان بي سور 2 موان الفا plus I sinus moins pi sur 2 moins alpha. مزيان. وبالنسبة ل H on a H égal à cos alpha بلس اي سينوس الفا. بالنسبه لاش هذه اصلا راها يونيفورم تريغونومتريك. دوك ما عندنا ما نديرو ليها، هذه اصلا راها يونيفورم تريغونومتريك. هنا كاين لو موديل، هنا نقدر نكتبها بحال هكا بلس اي سينوس. لو موديل هو واحد. انا هادو كاملين اللي كاينين في لا دوزيام كيستيون، هادو كاملين شحال كيساوي لو موديل تاعهم؟ هو 1. الا رديتو البال درتها غير في ديك الاولى، فهمتوا البرانسيب صافي. هنا بالنسبه لا دوزيام كيستيون كاع لو موديل تاع او بي سي تاع الاش، لو موديل تاعهم شحال كيساوي؟ هو 1. مزيان. دونك بالنسبه لاش اصلا هذه راها يونيفورم تريغونومتريك، ما عندنا ما نديرو ليها، هي اصلا يونيفورم تريغونومتريك. فلا فيديو جي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزيرسيس 1. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.